رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. سورة الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. شانئك. شانئك. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. अबतर ता को मोटा नहीं करें. फिर से पढ़े. इन्ना. إن شانئك هو الأبتر. سورة الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا عابد ما عبدتم. أنا عابد ما. أنا عابد ما. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. سورة النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره.
واستغفره واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. سورة المسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد. لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس. ملك
صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس. सूरत अल-फातिहा निकालें। एक मर्तबा मुकम्मल होने के बाद दोबारा से पहली सूरत इंशाल्लाह मैं आपको करवा रही हूँ और आगे कंटिन्यू रखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين. ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم। सब अपने लिए भी और एक दूसरे के लिए भी ये दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें मरते वक्त तक मरते दम तक दुनिया में हमारी नीयतों को अपने लिए खालिस रखें और हम मरते वक्त तक अल्लाह की किताब जो हमने सीखी है इसको हम पढ़ते रहें और पढ़ाते रहें और इसी को हमारी निजात का जरिया बना दें। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।